وكانت ترجع لكم كيري من جديد. هلا وهلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بمليون خير، صحة وسلامة. طاق قلبي عليكن والله العظيم، يعني ما يعني اليوم كلش متحمسة، اليوم كلش فرحانة لأن هذا الفيديو راح ينزل لكم. مشتاقة تعليقاتكم، مشتاقة لايكاتكم، مشتاقة كلامكم العسل اللي يعني ما أدري شو أوصف لكم. يلا قبل كل شي يلا اللايك والاشتراك وتعليقاتكم، خاطر شنو هو إن شاء الله أظل يوميا أنزل فيديو، وعد من عندي ما أنقطع عنكم نهائيا. أنا قلت لكم كنت ببيت أهلي صار لي 18 يوم، وبعدين رجعت لبيتي، نظفته ورتبته لأن كانت عمال عندي. طبعا هذا الفيديو قبل لا أروح لأهلي، يعني صار 18 يوم عندي موجود. تمام. وهنا مثل ما شفتوا، صفت المسواق وقلت حنا غسلنا، خاطر شنو هو، ما يظل يعني بطينة أو فشي، لأن إحنا ما نحب هذا الشي. وشيكي شاركتكم يوم من الريوق لحد الليل، بس العشاء ما شوفيتكم إياه. المهم بنات علقت البلازمة، لأن أشوي يعني قبل ما عندي بلازمة، يعني ما مشكل بلازمة، لأن قلنا على ما نبيض وفشي وهيجي شي، بس أنا ما تحملت لأن بنات يعني مقابلة بس الحياطين، فزوجي يطلع زين وتعرفون أنت الموبايل يمل من عنده. فالحمد لله والشكر على اللي قال لي هنا. ومثل ما جاي يشوفون الصالة أشيلاتها نظيفة مرتبة، نعمة من الله. طبعا درج خلينا له سيراميك، إن شاء الله الفيديو الجاي حشوفكم شنو صار ويانا. هنا الطباخ درته خليته على الشباك، يعني قلت لكم من رجعت من بيت أهلي لقيتها هوسة، يعني البيت مقلوب قلب. نظفيت البيت من 9 الصبح، يعني بلشيت من 9 الصبح لحد قارة 2 بالليل، يلا نمت، يعني يلا لفيت راسي ونمت. طبعا هاي مدة أنا كلها قاعدة، هو هم يشتغل، بس تعرفون يعني شو وقت واحد يخلص البيت خاطر يرتاح ينام رغد، فوالله العظيم يعني بس الحمد لله والشكر نقول، لأن شنو هو كملت البيت كله نظفته على ايدي على ترتيبي، راح يظل كله على ترتيبي. هنا نظفيت كمل الشغل وهاي غسلت ملابس، بعدين كنت حنا بارد قلبي شوية لارنجي لأن أنا موتن عليه. وهنا جاية أسوي غدا ولقيت البت قاعدة على التلفزيون. هسه حتقول كيري شنو السالفة، بعدها صغيرة يا بنات عمرها 4 أشهر ونص، تقعد على الألعاب، يعني هاي مال ماما جابت بيبي أعلي إلها وتظل صافنة علي، يعني تسكت علي، فأحسن يعني نعلم جهالنا بهيجي أمر، خاطر من يكبرون يتعلمون على البلازما، لا يتعلمون على الموبايل ولا هاي، يتفاسدون علاقات أمهاتنا. فهاي هنا جاي أكل بقلاوة، وجاني ابني قال لي ماما أريد زلابية ما أريد بقلاوة، فجاني وطيت إياه شوية عادة يونسني، بس هو شنو هو 24 ساعة برا بالشارع هو وجماعته، ما يجيني، يعني مرات يجيني وقت ما يريد، يحب أخته يحب أخته ويروح، يعني ما يجي يقول أشوف أمه هاي أبد. هنا طبخت الغداء اللي هو تمن ومرق دجاج. دائما احنا من نطبخ التمن نطبخه اصفر، اذا عندنا صبغ اللوزينه فنلونه بصبغ اللوزينه، بس انا ما متوفر عندي، فخليت هنا بهارات وهذا البصل الاخضر، هذا البصل الاخضر، حرقنا واخليه شويه نكهه طيبه. وهنا أنا طبعا بابي يمكن يندق عباله بابي، لقيت باب جوارينا. هنا دائما احنا نحب مرقة البتيتة بالدجاج، ما ادري بنات الطنكة كلش طيبة يعني. وهنا فرحتي زوجي جاباله هاي كانها الدب، انا اسميها اضحك، قال دفي بيها رجليك، لان ليش هيك يعني عود هو يمشي يعني ورا، يعني مثل ما تعرفون انتم بعد رجال يعني شنو اللي يشوفه لازم يجيبه زوجته. سعرها ب7000، بس ما صدق تدفي. بس انا شنو هو، شحيلاتك يعني متمشين بالصالة بالغرفة، لأن هي بس يعني شلون مثل ما تقولون شلون ذني البنات اللي لبسن من حشا السامع إن نعام مثلا نظيف خاصة بس للجوة. إيه. فهاي هنا بنات، اشتهى كاستر، قال، احنا قاعدين بالليل فجارتي وزعت كاستر لونين، هو أصفر والثاني لون، شو اسمه المني بي كاكاوي، ما عليه كان بهاي الطقات لأن جاي يفلش بالبيت برا، يعني البيت الثاني جاي يعدل بيه يلبخه. اي فبنات خليت كاستر وخليت هيل وخليت لب غراش نص قلاص، خليته يعني من تاكلنه بهيل، تاكلن بلب غراش شوية تصير طيبة بنات كلش يعني. لان انا ما متوفر عندي نكهة شوكليت، فاذا انت متوفر عندك تضيفن، واذا عندك فانيلا هم اضيفن، هذا الشيء عادي يعني. وهنا مثل ما شفتوا ضخنت عندي وصبيت ماعون واحد، سويت جدش كبرى ودانا بس انا وياه، وتاليتها انا ما كليت. من هذا هاي الكاستر ثاني يوم تعارضت ورحت بيت اهلي. اي بنات هنا صبيت وكملت، وبعدين جهوا عاوناني. فهو هسه تقول لك كيري انت حامل راح البيت اهلك ترتاحين. لا بنات انا مو حامل الحمد لله والشكر. يعني بنتي بعد صغيرة عمرها 4 اشهر ونص، يعني وين الحبال انا بعدني لما يصير عمرها سنة شنو هالوزة بعد، عرفان بيت ومسؤولية وزوج وطفلة عندي. زين لان انا بنتي طالعة من الموت، لان كلش ناعمة بنات، لان ما كنت ابي زبر من كنت حامل وما اراجع كل شهر، فلهذا السبب كل ما راح الدكتور تقول لها طيش حنا طيش ابر، الابر تقوي الطفل، قلت لها لا اريد له علاج، العلاج ماكو يعني نص عن نصه وذبنا. اي فبنتي طلعت كلش كلش ناعمة يعني ما اوصف لكم، بس الحمد لله والشكر. يوم اليوم ان شاء الله تكبر وتصير مرة معدلة على امها. إيه هنا قال لازم اعاونك، لازم اصب لك يا بتقعد، قال والله لا صب الدورة لعبت بالطباخ لعب، لا خلى ماء لا خلى كاش شلون يصب. بس صدق سنكرت من الضحك. تقولوا لي كيري ايش قد تحبين زوجك؟ بنات هو قطعة من القلب، شايفات اللي هو هذا تشتمينه ما جاي يشتم، هو جاي يشتم هو خاصة يعني اللي هو هذا ليش منه. أنا زوجي عندي يعني روح من الدنيا ربي يخليه ويحفظه إنه والجهالة وراعي بيتي إن شاء الله، هو أبو بيته وأبو جهالي، هو سندي، هو روحي وعقلي كله، ربي يخليه إلي خيمة بحق حسين الشهيد. هنا أنا آخر شي قال كيري راح أصب لها لك، لأن لأمي ولأبويا هو دائما يحبهم يموت عليهم، فقلت له يلا صب، خلاها كان لب غراش وخلاها كان البقلاوة. هاي طبعا قال حنوديهم لهم ما جيت انا. وصلنا نهاية هذا الفيديو بنات، ان شاء الله نال اعجابكم. اسفة غلطت سحقت، العفو. مع السلامة بنات، bye bye.